السلام، نتمنى تكونوا مزيانين. في هذا الفيديو نشوفوا الديسان ديال هاد لابيس ساكاتيا اللي هي هذيك كما طلعتوها. نجي بحال هكا اي فوالا. هاد لابيس خلقات بزاف الناس مشاكل، بزاف الناس كيسولوا عليها في دي جروب. غنجي نكبر هادي بحال هكا، عفوا نكبر بزاف باش نجي نشوفوا المعطيات. كنلاحظوا اول حاجه هو هذا مهم. شحال فيه؟ كيقول لك هو الديامتر، الغيون ديالو هو الديامتر بليس 0.05. لاحظوا معايا ما رجعش هادشي، غنبقى نخدم ديريكت. كنلاحظ ان من هنا لهنا هو جوج مضروب في الديامتر، والديامتر شحال؟ هو هذا، قولك هو 5. فوالا. شنو غادي نجي ندير؟ حاجة واحدة اللي معطاوهاش في المعطيات. حتى هنا من هنا لهنا راه هو نفسه من هنا لهنا، حتى هو جوج. هو لونجل ديال شحال ميل، وهنا اللي خلق الإشكال. دونك نجي نحددو ليكم كما كتلاحظوا دابا. لونجل بين هنا وهنا هي 60 دوغري، ياك؟ ولونجل بصح دابا هادشي عقلو معايا، ولونجل بين هنا وهنا هي شحال؟ 30 دوغري. فوالا. هنا فين كاين لا كومبليسيتي. دونك نجي ما نضيعش وقت بزاف، غادي نسخر هادشي ونبدا وتشوفوا مزيان كيفاش غتفهم. نجي بارت ديزاين ونجي ننزل البلون ديالي الاول، ناخد في الاسكيس. شنو غناخد ساعة غير هنايا على هاد المنوال بحال هكا. دير مانيير هذا يكون مع هذا لاصق، ياك؟ وهذا غيكون تا هو بحال هكا يكون لاصق في السونتر. غنمشي غناخد شنو؟ غناخد الخيار هو 5.05. إلا تقولي فينا هو غنقولك هو هذا، هاو الديامتر هو 5. وعفوا هو 5. دونك غادي نمشي ونكمل. نجي لهنايا بزاف، كتلاحظوا معايا هذا طالع من هنا لهنا، بشرط نظركم طالع بالدي. غضوا البال هنايا، طالع غير بالدي. نجي غنشد دوبل كليك على هذا بحال هكا، وندير هادي هكا، وغادي نجي ندير هذا سيميتري بارابور لهذا. لاحظوا معايا غناخد إيفاسور، جو سيبريم هذا إيه هذا. شنو غندير؟ لين منين؟ من هنا لهنا. شحال غادي نعطيه؟ فوالا 5. ما فكرش بزاف وغادي ندير سورتي كيس. لاحظوا معايا ديسان ديالي. غادي نجي كما قلت لكم، هذا من هنا لهنا كاين 60 دوغري. شنو غادي ندير؟ تو سامبلومون ناخد بلون وغنقول ليه اونكل نورمال. غنقول ليه هاد الاكس دير لي عليه واحد الروتاسيون. غيقول لي ريفيرونس، غنقول ليه هو هاد البلون اللي موازي معاه هذا. عندك ندير له شي بلون اخر ونقول ليه شحال؟ 60. لاحظ كيعطيني في الجهه الاخرى. غادي نجي نقول ليه موان 60. كليكيو على غير تيربل 6. غنجي ندير ابيرس. لاحظ معايا ها هو عطاني اوكي. غناخد فيه اسكيس. فوالا. نجي بحال هكا باش يبان ليا، نقدر نستنطط غدي بحال هكا. نجي شنو عندي هذا غادي هكا. دونك شنو غادي ندير؟ نحاول نبقى دومان فيزيرمون هكا، ونجي غناخد واحد الاكس بحال هكا. غنجي نقول ليه نتا قول لي هوريزونتال، لا عفوا فيرتيكال. فوالا.
شوف دابا حاجة كرسم بحال طابوطي، غنرجع لاحظوا معايا، نقول لي هادي مع هادي مال كوانسيدونس. غنجي غناخد ساق كتسونط من اللاف، وغنقول لي هادي مع هاد البوان مالو كوانسيدونس. دوبل كليك، هادي مال الغايون ديالها هو 5.05 5.05. شنو غندير؟ دوبل كليك نرجع نشوف الديسان ديالي، في اللحظة غادي من هنا لهنا، يعني نصف دائرة تاعها. سامبلومون غادي نجي ناخد دابا هذا غندير ليه كوب. شنو غادي نجي ندير؟ نشوف الديسان هنايا في البلاصة كاين جهة دايرة بحال هكا ديريكت. غادي نجي باش تفهموني كثر، غندير سورتي ديسكيس. شنو غندير؟ غادي ناخد هاد البلون هذا، هاو هاد البلون الاولاني اللي بيربونديكولار على البلون اللي رسمناه فيه. لاحظوا معايا، هاو هو اللي مقابل معنا هنا. ناخد فيه اسكيس تو سامبلومون نهز هذا باش نعرف راسي فين غادي نرسم. فوالا دونك دابا شنو غندير؟ منفكرش بزاف، ناخد ساق ونجي ناخد لين بحال هكا، ونقول ليه نتا مع هاد البوان مالك كوانسيدونس، ونقول ليه نتي مع هادي مالك فهمتي كوانسيدونس. كاين بزاف ديال التفكير، ديري الدكش كوانسيدونس. نتمنى من الدراري يشوفوا جا الفيديوهات الاخرى اللي دايرين في لاشين، تري امبورطون غادي نعيبهم بزاف ويستافدوا. شنو غادي ندير في هاد الساكل؟ ميم شوز ار غادي ندير فيها 5.05. اوكي شنو غندير دابا في المطار؟ ناخد اكس بحال هكا، غندير هذا هكا، وغادي نجي دوبل كليك على ايفاسور، يجي فاص هذا يجي فاص هذا، وغادي نجي غناخد لين على ما اظن الفكره بدات كتوضح. وهذا غادي نعطيه شحال 10. علاش عطيت 10؟ حيت هذا من هنا لهنا هو 2 دي، و دي إيكالا 5، دونك 2 فوا دي هي 10. وهو هذا اللي جاي بحال هكا. وغنجي سورتي ديسكيس، سهليت من هذا. شنو باقي ليا؟ باقي لي دابا هذا البراياج اللي جاي من هنا اللي هو هذا. شنو غادي ندير؟ انا ما عنديش لين فين نفصل، غنجي ناخد هاد البلان ناخد فيه اسكيس. لاحظوا معايا شنو غادي ندير انا، غناخد يمين بحال هكا دير مانيير. شنو غنقول ليه؟ هاد البوان مع هاد اليمين بيناتهم زيرو في الديستانس. لاحظوا ندير سورتي ديسكيس، غنجي ناخد بلان. لاحظوا معايا بلان كيقول لي اكس دو روتاسيون، نقول ليه هو هذا. ونجي شنو غنقول ليه؟ نقول ليه هاد البلان هذا اللي ديما كيكون بحال كنقولو كيشوف فيه باراليل معاه. انا مباغيش هكا، انا باغي غير طون تاع ابيرسي. لاحظوا معايا فوالا. علاش خديت طونج؟ قلت لكم قبيله من هنا لهنا كاين واحد الأونغل ديال 30 دوغري، وهذا هو الديفو اللي بزاف مشافوش. نحاول نكالكيليها، دونك داكشي علاش. دونك شنو هادي؟ قلنا كاين 30، نعطيو هنا عفوا نعطيو موان 30 اباسي اي فوالا، يعني 30 ناخدو 30. خلي لي هنا 30، غنقول ليه عطيني اسكيس.
رجع الديسان ديالي، طلعت أن هادشي يدير هاكا. دونك نجي في صندر الغيون ومن بعد نزيد. دونك العملية اللي خلقات عفوا كيفاش لي مزيان. على ما أظن أن هاد البلون اللي خديت راه خاطئ شوية. علاش؟ غنجيو دابا نشوفو علاش. حيت هاد لونغ اللي خدا ليا هنا ماشي هي هادي، خدا ليا بحال أنا خاصني نجيبو مزال شوية عندي. دونك شنو غادي ندير؟ دوبل كليك عليه وناخد هنا 60 بارفي. اوكي دير مانيير هذا لانترسيكسيون كيجي كيتقاطع مع هذا. دونك فوالا ونجي ناخد فيه اسكيس. هذا ندير ليه كاشي باش ميبقاش معكشني. نجي ندور بحال هكا ديما ندور باش يبان لي فين كنرسم، ماشي غير نجي ونبقى نرسم. ونجي عندي الساقل ناخدها هنا ياك، وشنو نقول ليه هادي مع هاد البوان مالا كوانسيدونس. دابا غنجي ندير بحال هكا بان ليا وضح لي الشكل. شنو نقول ليه؟ نقول ليه عطيني واحد الاكس من هنا جيبها لي ديريكت بحال هكا ياك. عطيني اكس خر جيبها لي بحال هكا. شوف لحظة معايا اش غادي ندير. غنشد هاد لو بوان ونقول لها مع هذا مال كوانسيدونس. غنقول لها هاد البوان مالك مع هذا كوانسيدونس. شنو خاف؟ غنجي نعطيك كوطاسيون ديال الساقل. قلنا هو ار 5,05. فوالا هادشي باقي مولاش لينا بالفاغ. دونك نجي نشد هاد البوان اللي هنا مع هاد البوان اللي هنا نقول لها مالك كوانسيدونس. ضروري ولينا هادشي بالفاغ، الا مولاش عارف راسك غادي خطأ بحال هاك. وغادي نجي غناخد واحد اللين من هنايا ديال مانيير يكون بحال هكا. واش راه يكون فيه 10. غتقول لي علاش 10؟ غنقول لك راه هي جوج دي اللي كاينه هنايا بحال شي معادله اللي كتخرج فيها. هاي جوج دي. غنجي وندير سورتي كيس. لاحظوا معايا الشكل اللي عطاني. فوالا منضيعش وقت بزاف. غادي ناخد بلون ونقول ليه باراليل باغ ان بوان. غيقول لي الريفيرونس غنقول ليه هو هذا. ويقول لي فين هي البوان غنقول ليه هي هذه. غندير اوك غناخد اسكيس. غادي نرجع هنايا بحال الديامتر هو 5. دونك نجي غناخد ساقل بحال هكا على هاد الشكل. نقول لها فك. لاحظوا هداك الديامتر دونك الغيون غناخد 2,5 اوتوماتيكمون يعطيني الديامتر هو 5. هاد البوان مع هاد البوان كوانسيدونس. فوالا شنو ندير دابا؟ الديفو اللي طاح فيه كلشي هو يقول لك انني نجي نيرفير ناخد هاد البروفيل. عفوا لحظة معايا نيرفير يقول لك ناخد هاد البروفيل وهذا هو الكور ويدير ابيرسي. لحظة معايا واش في نظركم هادشي صحيح؟ لا. غادي نجي لديماغي فورم جينيراتيف شيب ديزاين وغادي ناسومبلي هادشي. كيفاش ناسومبلي؟ ها هي هادشي اللي كيكون هنا نجيو نخرجو هكا اسومبلي جو كليك سير هذا اونسويت هذا اي اونسويت هذا اي اونفان هذا سيركل. لا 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 ابيرسي داكشي هو هذا. كندير اوكي تو سامبلومون ولا ليا لين واحد. غنجي نرجع كونسيبسيون ميكانيك بار ديزاين. شنو غادي ندير؟
نيرفير. كتقول لي نيرفير عطيني بروفيل وعطيني هذا. لحظة معي ابيرسي. اوكي، واش ماشي هو هذا اللي هنا؟ نضعكم. شنو اللي صايب فيه؟ بغيت نسولكم. اللي صايب فيه هو انه ما تعطاكمش لي دوغري هذا بشحال ماهي. متفقين؟ هادشي اللي صعيب. جيسبر انكم تكونوا فهمتوا معايا مزيان. نرجع هذا. فوالا نجي. دونك كما قلت لكم جيسبر انكم تكونوا فهمتوا معايا مزيان. اللي ما فهمش شي حاجه يخليها لي في كومونتير باش نعاودو نشرحوها الفيديو الجاي. اي فوالا نتمنى تشوفوا لي صوت الفيديو. وهذه هي النهايه. او ريفوار.